بسم الله الرحمن الرحيم. يا نفس نلت المنى فاستبشري وسلي، هذا الحبيب وهذا أشرف الرسل، هذا الذي ملأت عيني محبته، هذا الذي صهرت من أجله مقالي، هذا الذي كنت أهواه وفزت به، يا فرحة فصلي يا فرحة اتصلي، هذا الذي الخلق من أشواقه قد هجروا للأهل والأحباب والأصحاب والطلل، هذا الذي إن مشى في الرمل لا أثر يرى له ويرى في السهل والجبل، هذا الذي رد عينا بعدما قلعت وريقه قد شفى الإمام علي، وأخصص أبا بكر وألحق به عمرا كدا عثمان ذا النورين ثم علي، والآل والأصحاب أجمعهم أولي النهى والفخار السادة النجل، والسابقين إلى الإسلام قاطبة والتابعين بإحسان وكل ولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.